هلا راح أعطيك طريقة بسيطة وسهلة كيف بدك تعمل ال cup. أول شي بتيجي بتاخد قياس حفرة الجير الصدر مع الظهر، بتحددهم اثنيناتهم، بتيجي على المسطرة تكبس Alt و click. قد طالع معنا هون؟ طالع معنا 42، 42. بتاخد هاي القيمة 42 ضرب 3 تقسيم 4، 31.5 تقسيم 2، 15 و75 و16. هلا نحن قد ايه بدنا طول الكم؟ بدنا اياه 62، هاي 62 هي 16. طلع عنا هذا المستطيل. نحن حسبنا جير الصدر مع الظهر طلع معنا 42، نصه قد ايه؟ 21. تسحب خط بهذا الشكل على تعيين، وبتحدد طول هالخط 21، باعتبار نحن هلا عم نشتغل نص كم، فعم نحط نص القيمة. انت هلا حطيتها هيك، هلا انا هون طلعت معي بالصدفة على القد، قاطعت معي ما هون. إذا طلع معك الخط مايل، يعني افترض مثلا طلع معك بهذا الشكل، بتجي بتكبس على أول نقطة من راس الكم من فوق وعلى آخر الخط، وبتحركها لحتى يتقاطع مع هذا المستطيل اللي أنشأناه. ترجع تكبس control Alt على الخط، بتضوي لك القطعة كلياتها. تيجي على هيدي الأداة create outline، بتلحم لك القطعة كلهم. تحدد هيدي النقطة backspace تمسحها، ترجع بتحدد هذا المثلث بهذا الشكل لحالها تحددت، وبتفصلها control X بتمسحها. تيجي لهون على هيدي النقطة تكبس control مع click، عفوا تكبس بس click على هاي النقطة بعد ما تسحبها مع shift جلس لك الخط، وصلت معك لهون. بتحدد هذا الارتفاع بهالشكل، تاخد نص المسافة، ترجع بعدين بتحدد هاي النقطة لوحدها، وبتجي لهون على flash control مع Alt مع click. أنا بدي نزلها سنتي لتحت، هاي ناقص 1، شايف نزلت معي نقطة سنتي لتحت. تيجي لهون بتسحب مستقيم مع shift توصل معك هيدي النقطة، ترجع بتحدد هيدي النقطة مع control shift هيدي النقطة، حددت لك هذا المستقيم. تكبس على الخط 2، قسمت لك هيدي المسافة على 2. ترجع بتحدد هذا الخط كمان بتقسم على 2. هلا خليني دغري ظبط الزيف من تحت، عم نحط 12.5. هلا بتحدد الكم كله، بتجي على هيدي الأداة بتجلس لك ال Y، تكبس على راس الكم من فوق هيدي النقطة، قلبت لك الكم بهالشكل. هلا control D template الخيال، بتضوي هيدي النقطة، تحط 2.5 بال X من هون ومن هون نص القيمة ناقص 1.25. ترجع هيدي الأداة بتكبس على النقطة وعلى هاي النقطة جلست لك الكم. ترجع بتكبس تحدد هذا الخط، هيدي النقطة control Alt بال Y 1 سنتي بترجع. هلأ بتضوي القطعة كلياتها، بتشيل ال template، ترجع control D بتحط ال template، تمسح هاي النقطة وهاي النقطة. بين عندي الخيار، على هذا الأساس راح أشتغل. تيجي على هاي الأداة تكبس على الخط control بس تكبس على هذا الخط بتسحب، عملت لك هاي البرمة، بترجع بتكبس على هذا الخط بتسحب، صار عندي هون جيرو الكم. هلا بتسحب بتمسح هذول الخطوط، ترجع بتطوي هذا الخط، بتعمل له مراية، تفتح الكم، بتشوف إذا كان هون بده شوي تعديل. هلا هيك كتير منيح. بتحدد الكم كله، تحدد بس هذا الخط، تمسح المراية، تكبس control D، تمسح الخيال. هلا هون الميلتين صايرين قد بعضهم، احنا كنا نشتغل على جهة الصدر، بدي اعمل الظهر انا، برجع بكبس control D، بحدد template الظهر، تكون حفراته اخف شوي، مش مثل الصدر غميق. تسحب هاي بهذا الشكل، يعني هون بتريح بس 2 ملي، ترجع بتسحب هاي كمان بهذا الشكل، يعني 2 ملي من فوق و 2 ملي من تحت بكفي وزيادة. هون فيك تريح أكثر، يعني شي 3 ملي. هلا نحن قد كان طالع معنا جير الصدر مع الظهر؟ 42. خليني اقيس كم قد طالع معي. طالع معي هون 44.5، يعني عندي 2.5 سنتي تشريب. خليني اتأكد من هون، 2.5 قليل، فيني زودها إذا بدي. شو بيجي بعمل؟ في عندي هي الأداة شايفها، فيك انت هون تحدد راس الكم كله من فوق، تحط أول النقطة وآخر النقطة. طلعت عندي هيدي الأداة. هلا أنا من وين بدي أرفعها؟ بدي أرفع هيدي النقطة، هي رقم 3، بيجي بس على رقم 3. قد إيه بدي أطلع فيها لفوق؟ شي سنتي. طيب سنتي، هاي طلعت لفوق. من هون فيني حدد هودي اثنيناتهم، control مع Alt، بيطلع فيها نص سنتي. خليني اقيس هلا التشريب قد إيه طالع معي. 46، 46، هون 42، يعني عندي 4 سنتي تشريب، 4 سنتي مقبولين كتير منيح. خليني اقيس حفرة الجيرو من هون 20، عندي هون هاي جهة الصدر، بحدد 20، حدد هيدا النقطة، حط فرض. بالنسبة للظهر قد عندي؟ عندي الظهر 21 و86، برجع كمان بحدد هيدا النقطة بحط فرض. هيدي حدد هون وحط فرض. هلا شايف هيدي المسافة، هاي هي المسافة اللي فيها تشريب 4 سنتي. هلا راح أقسم التشريب على 2، يعني نص القيمة لجهة الصدر ونص القيمة لجهة الظهر. باخد نص المسافة وبحدد. هلا بحط فرض مغاير شكله للفروض اللي حطيناه حتى ميزهم. هذا هو فرض النص. بمسح هودي النقطة وبعملها نقطة عادية point، ما راح أعمل فرض. هون راح يركب على الكتف. هلا خليني أحدد عجير الصدر المسافة، كمان أرجع بحددها هون على الكم لحتى يركب معي بشكل مظبوط. يعني مثلا أفترض من هون لهون قد إيه عندي القيمة، أنا هون حاطط فرض على الصدر، عندي هون 11، حدد كمان هون نقطة على بعد 11. وكمان بحط فرض هون قد إيه، هون عندي 10، حدد 10. وهي فرض. هلأ صار إذا بدي ركب الكم هيدا بيجي بيركب، هيدي النقطة بتجي بتركب هون، وبالنسبة للصدر هي بتجي بتركب هون، وهذا الفرض بيكون راكب هون. وهيك بتكون خلص معنا الكم.